محتلا المركز السابع ب 21 نقطة من 9 مباريات. الزمالك بيشد الرحال إلى أسوان المترنح في المركز ال 17 ب6 نقط وفي عرض أي نقطة. لما نقول الزمالك هيلاعب أسوان المفروض تاريخيا وواقعيا نكون متخيلين شكل المباراة، خصوصا لما يكون فريق أسوان كمان مش شايف قصاده السنة دي. الطبيعي إن الزمالك يبدأ ضاغط بطول الملعب في كل مكان مع محاولة لتسجيل جول مبكر يركب بيه الماتش ويحبط المنافس. عموما الزمالك بيبدأ ب3 تغييرات في التشكيل عن مباراة الداخلية، وبيبدأ المباراة بالشناوي، حسني، الونش، جبر، ناصف، دونجا وطارق، شيكابالا، حفني، رفعت، تحت مهاجم وحيد باسم. التشكيل بيقول نظريا ان في جبهتين، حسني وشيكا يمين، ناصف ورفعت شمال، يعني البديهي نشوف مهرجان للعرضيات. محتاج بس باسم يصحصح ويقتنع من جواه انه مهاجم صندوق بس، وما يستهلكش نفسه في النزول للاستلام لانها مش لعبته. نروح للمباراة نشوف ايه من الكلام ده حصل. اخطر 3 كور في الشوط كله كانوا لعلي جبر من كرات ثابته، غير كده عشوائيه هجوميه وثقه مفرطه ان المكسب جاي مساله وقت مش اكتر، ومحاولات لا ترقى لفرص حقيقيه. وكالعاده الزملكاويه الاصيله بمرور الوقت بيدخل الخصم في الجيم. والحقيقه الزمالك لعب الشوط الاول ب7 لعيبه ونص لان الرباعي الهجومي مش موجود، باستثناء شويه محاولات من شيكابالا لخلق فرص لزمايله. شوط من اللا شيء، ولا اوفر من الجنبين صح، عكس كل اللي قلناه في الاول. الباكين ناصف وحسني بينافسوا بعض مين اسوأ في الكروسات، والاتنين ما يتخيروش عن بعض. في لاعب في الزمالك رقم 14 ده شبه ايمن حفني بالظبط، سبحان الله يخلق من الشبه 40. في سر وراء انخفاض مستوى ايمن، وغالبا مشكلته نفسيه، لازم حد يقعد معاه ويشوف فيه ايه. ايمن كان دايما عنده الحل لما الدنيا بتقفل، هو الوحيد اللي كان ممكن يوصل المهاجم في ثانيه، بس هو فين المهاجم اصلا؟ وزي ما قلنا في الاول لازم حد يفهم باسم ويقنعه ويقول له انت مش مهاري وعمرك ما هتكون مهاري، وربنا خلقك مش مهاري، وما تحاولش تبقى مهاري عشان مش هتعرف تبقى مهاري، ومكانك في ال18 ومهارتك في المنطقة دي بس. اي محاولة للتجويد اكتر من كده شكلك بيبقى وحش، لان البضاعة دي مش مصروفالك. شوط تاني بيبدأ بتغييرين، لريكو مكان دونجا بتعليمات هجومية اكتر لريكو عشان يحقق زيادة عددية في التلت الهجومي لعل وعسى، وستانلي مكان رفعت عشان يدخل جوه برضه ويفتح طريق لعرضيات ناصف اللي نسي يجيبها معاه من انبي غالبا. الزمالك عمل زحمه قصاد منطقه جزاء اسوان لكن بمحاولات كلها في شنك، اللهم الا شرطه ستانلي في القائم، ومحاولات من شيكابالا انه يشيل الفرقه لوحده زي زمان لما بيبقى مش يومها، بس الزمن غير الزمن ومفيش حد في حالته يسند عليه. ومن مفارقات القدر ان اسوان طول 14 ماتش في الدوري لغايه دلوقتي عامله 3 كلين شيت بس، يعني 3 ماتشات بس ما دخلش فيهم اجوان، ماتش منهم مع الزمالك. ومش بس كده، الشناوي شايل انفرادين، يعني كان ممكن النقطه اللي مش عاجبه الزملكاويه تروح هي كمان. الفكره ان مؤمن سليمان مشي عشان العروض مش كويسه رغم انه كان بيكسب، دخلنا مرحله ان العروض برضو مش كويسه، والجديد ان المكسب كمان راح. نقطه مهمه لما تكون ورقتك الرابحه اللي بتلجأ لها في الزنقه هي احمد جعفر بمهارته دي ووزنه ده، يبقى لو قلت انك عايز تنافس على البطوله تبقى بتهرج. تغيير محمد صلاح بنزول جعفر مكان ناصف في ماتش دجله الناس قطعته عليه، حلمي طلع احوط من صلاح، نزل جعفر مكان حسني، فرق كبير بين التغييرين، الاول طلع الباك الشمال انما التاني طلع الباك اليمين، وفي المرتين نزل جعفر. ومطلوب اوفرات لجعفر اللي المفروض مالوش غير في الهيد، لكن الحقيقه ان يبدو ان ما عادش له في حاجه خالص. عموما مفيش اي لوم على جعفر، اللوم كله على اللي فكر يرجعه الزمالك تاني. ازاي جاله قلب يعمل عامله زي دي؟ جعفر نازل عشان يلعب بدماغه وما اخدش ولا كرة بدماغه، والمصيبة الكبيرة انه بيطلع بره الصندوق عايز يستلم والواحد صحته ما عادتش مستحملة. لغز المباراة ازاي محمد حلمي قرر ان باسم وحفني يكملوا 90 دقيقة بالمستوى ده. ومضطر اختم الحلقة بنفس نهاية حلقة مباراة الداخلية رغم ان الزمالك كسب يومها، ويبدو اني ممكن اثبتها في نهاية الحلقات لفترة طويلة يمكن حد ياخد باله ويتحرك في يناير. من فوائد المباراة دي التأكيد على حقيقة علمية مؤكدة ان باسم ومايوكا افضل من جعفر، والاكيد ان الزمالك لا يمتلك اي مهاجمين.